السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشاركو معكم واحد الدار اللي باقا كحلة كما كيقولوا الحريفية، باش تاخذوا فكرة ان شاء الله على القابس وداكشي. هذا راه الدخلة ديال الدار، جانا هاد المراحل هكا، عطينا الديكور ديال المقطعات اللي كيكونوا شاعرين بالليل. راه نحط لكم التصاور ديالهم اللي خدمنا عليهم في العنوان ديال الفيديو. هاد الديكور هادو اللي كيعطيو واحد تبارك الله واحد الليد بالليل، كيعطيو واحد الشعله اللي مزيانه. بالنسبة راه كتدخل كتلقى هاد الحمام على اليسار. بالنسبة للزليج وهذا راه الاذواق تختلف، راه كل واحد والذوق ديالو. اللي عطاو في هاد اللون شوية داير كيبان بحال شوية مشارجي، من الاحسن يكون كاين ال simple، كيعطي مزيان مع ال sanitaire ومع l'éclairage ملي كيشعل كيتكمل الشوفه. ولكن لا هاد الحمام ولا الكوزينة، ناقشت مع السيدة اللي خدات هادشي، قلت لها من الاحسن كون خديتي غير ال simple، ولكن الانسان راه تيمشي على حساب جيبو وعلى حساب الذوق ديالو. هنا كتشوف كيما كتشوف خدامي بزاف وهذا، كتشوف ال simple كيفاش كيطلع وهادشي. من الاحسن الانسان كاع يتجنب هاد الزواق، يدير شي حاجة اللي simple. بالنسبة لهاد الزليجه الخوت، راه ديما الحمام كيدوز الحيط ديالو هو الاول، حتى كندوزو القبص، عاد الارض كتبقى مع الارض ديال الدار هي والكوزينه. كما كتشوفوا هذا هو المراح اللي جا وسط الدار. هاد ال séjour جا جامع البيوشه والكوزينه والحمام. هذا الصالون ديالنا ان شاء الله حنا ندخلوا ليه. جانا هاد ال fond في الدار هنا، كانت بغات دير واحد القوس هنا، قلت لها بنتي من الاحسن ما ديريش، راه مبقاوش كيداروا باش الخدمة ان شاء الله حنا كتخدم خدمة كتخدم على وجهك. وهذا بالنسبة للتصويره هي اللي اختارتها، عندها شي تريه شافت التصويره هي غنحطوها لكم في الفيديو، شافتها وبغات دير الشكل ديالها. حنا راه خدمنا عليها بحكانيه ب joint creux ديالنا. عندنا ال fond جا هنا، واحد بلاصة التلفازه هنا جات، وجا واحد ال fond في القنت، دخلنا هاد البلاصة كاشينا بها، ربحنا بها سميتو كما كتشوفوا هنا. راه ديتو fond واحد باش فرقت بيه باش بقى لنا الصالون مقاد، ودرنا حتى حجارت بال LED اللي غيكون داير بها الصمطه ديال ال LED اللي كتعطي واحد، ها هو كما كتشوفوا اللي كتعطي واحد الديكور اللي مزيان. ال fond راه هابط حتى الارض، تيدوز الجليد ان شاء الله، وغدوز plinthe من التحت ديالو. بالنسبة للتحجر تعطينا واحد الديكور اللي خارج وداخل، كيعطي واحد الديكور اللي مزيان. وهاد ال fond هذا راه هو اللي جا وسط الدار، هو اللي هاز الدار، راه فرقنا بيه ما بين الصالون وهاد ال séjour هنا اللي عطينا هاد الديكور. كما كتشوفوا هنا ندخل واحد بيت الجلوس اللي تبارك الله جا كبير ومزيان. حتى هو راه السيدة تقريبا واخدة التريات، عندها واحد التريه اللي encastrée خدينا لها العبار ديالها cercle دايرة، وبغات هاد الديكور اللي جا داير بحال هكا، وغيكون بين اللي داير من الداخل ومن برا في هذيك ال cercle، وال neo عاوتاني في الجنب ديالو. بالنسبة لل cache-rideau الخوت راه ديما 15 سنتيم كتمشي، والخدمة ديال القبص راه في الفيديو كتبان، راه الخدمة مفينيه تبارك الله. وبالنسبة لهاد الهبوط هذا راه جانا واحد الدخيله راه سديناها غير faux plat faux plat. وهاد المراح هذا راه ديما كيكون ما بين خارج، ما بين المراح ديما جا في الدخلة ديال الدار، كتدخل من الدار كتلقى الكوزينة على يدك اليمين، الحمام على يدك اليسار، الكوزينة هي الخوت الزليج ديالها كما كتشوفوا هنا. راه كانوا بانين واحد الضاله، غير قلت لها من الاحسن ما تحيد وهذا. المهم راه حيدوا ديك الدار اللي كانت ضاربينه وخانقه الكوزينة. دابا راه اضطرت هذيك السيدة غادي دير كوزينه encastrée، غادي تجي تركب équipée. راه دوزو الزليج ديالهم، وحنا راه خدمنا القبض ديالنا، عطينا مع الكوزينة عالية تبارك الله، عطينا 60 سنتيم هابطة شوية باش البلاكار يطلعو حتى للقبص، وكيبقى ال faux plafond ديالنا الفوق معزول، تيشعل الضو راه تيعطي اللهم بارك. بالنسبة للكوزينه هنا راه ما تيكونش فيهم الشرجم ديالها، ما تيكونش فيه ال cache-rideau، راه دينا joint creux ديالنا نيشان وسدينا هنا مع الكادر باش ما يبقى تدخل حتى شي حاجة، تيركب مول الالومنيوم الكادر ديالو. الخدمة ديال القبصه هي الخوت راه كتجي هاد الال كتعطي مزيانه ديما الانسان، حيت ملي كتحط ال potager لتحت ديما كتدفعك الخدمة كتخرج برا، ديما القبص يبقى ديما فوق راسك. الا بغيتي دير les spots هذا كيمشي لك مع الكوزينة. هذا واحد بيت النعاس هو اللي السيد ولا ديك السيدة بغات ديكور هذا في بيت النعاس، راه درناه بال LED وما عندناش l'espace بزاف، بغات ديكور هابط في الحيط، راه هبطناه ما يمكنش ندورو من جهة الراس، درنا غير ديك ال دايرة وخشينا فيها الديكور طالع ديال الناموسيه بحال هكا، متر وستين تقريبا على العبار ديالها، وتا هي دايرة بال LED من برا ومن الداخل. والديكور اللي كيعطي واحد الشوفه مزيانه ملي كتفينا الدار وكتصبغ، راه كتعطي واحد الشوفه اللي مزيانه. بالنسبة للبريزات راه هبطهم التريسيان، خرجهم على حساب l'axe ديال الناموسية، والخدمة ديالنا راه كتبقى بحال كانية. هاد الحيط هذا راه كان طالع حتى الفوق، راه اضطروا حتى هو غيحيدو يقطعو على الباب ديال الشرجم وغيركب البلاكار ديالو، وغدوز السدة من فوق الباب. المهم الخوت، الفكرة شاركناها معكم، ما تنساوش بال like الله يخليكم. راه ملي كديروا like للفيديو راه كاين الفيديو كينتشر باش الناس وحدين اخرين تما كيستافدوا، واللي عنده شي خدمة بحال هكا ولا دا كيعرف كيفاش يتخدم. وهذا هو الفيديو ديالنا ان شاء الله.